اهلا بيكم في حلقه جديده من برنامج لايف ستايل على سوبر ماما. كتير سالوني باخد ايه معايا على البحر وانا طالعه على البحر. انا اول حاجه بهتم ان انا اجيبها ان الشنطه تبقى كبيره كفايه انها تعرف تشيل كل الحاجات بتاعتي هتلاقيها تقيله قوي دايما. المهم ما علينا، بجيب معايا حاجات اساسيه. لو انت لابسه المايو خير وبركه، مش لابساه معاكي في الشنطه انت وولادك كل واحد مايو بتاعه موجود، ويا ريت لو في مايو زياده كمان عشان لو واحد اتبل وعايزين نغير لو اي حاجه حصلت. فوطه لكل واحد من الاولاد، انا لوحدي دلوقتي فمعايا فوطه واحده. الشبشب برضو لكل واحد من الاولاد، دايما اتاكدي انك حاطه الشبشب في كيس نايلون علشان ما يبلش بقيه الحاجات اللي في الشنطه. على اساس كده برضو انا بقوم جايبه معايا اكياس تانية زياده عشان لو بعد ما الحاجه تتبل بدخل المايو جوه الفوطه اقوم برماه ومدخلاه جوه كيس نايلون عشان ما يبلش حاجه تانية. ايه كمان بيبقى معانا؟ برنيطه ونضاره الشمس، اللوك بتاعه البحر. انا الحقيقه ما بلبس برنيطه، بس ممكن نضطر الولاد الصغيرين ان هم يلبسوها عشان ما تحرقهمش الشمس، وانتوا عارفين اضرار اشعه الشمس عليهم وعلينا طبعا. غير لبس، يعني كل واحد من الولاد بعد ما يطلع من البحر لازم يبقى عنده شورت وتيشيرت ناشفين يلبسهم. لو انت محتاسه او مش عارفه يبقى معاكي ايه، انا بفضل اسهل حاجه في الدنيا التريننج، بيتلبس كده بيبقى بلاستيك سريع تقومي حاطاه على طول وعليه تيشيرت وتقومي ضاربه نفس الاشاره اللي انت لابساها واتيفر، تبقى سهله خالص خالص خالص. طبعا ازازه الميه، هنعطش على البحر هنحتاج نشرب، يا ريت لو كل واحد عنده الازازه بتاعه الميه بتاعته عليها اسمه عشان يبقى عارف انهي بتاعته، وما تتاخريش ان انت تجيبي تاني عشان الناس بتعطش على البحر. طيب عامل التسليه، دلوقتي كل واحد ليه نوع من الاجازه بتاعته. انا شخصيا مثلا بحب اما اطلع على البحر يبقى معايا مجلتي قاعدة اتفرج على الموضه وكلام لهبل وكلام الهيف، وادلع نفسي واسمع مزيكتي وروقان دماغ تماما. لو ما عندكيش الفرصه دي ومعاكي اولاد مش عارفه تزحلقيهم، مثلا معاكي جوزك وعايزين نلعب مع بعض، لو معانا اولاد كبار شويه ممكن نلعب حاجات بسيطه زي كوتشينه مثلا، دايما على البحر كده منفردين وقاعدين نلعب مع بعض. طيب الاولاد صغيرين شويه وما لهمش في الكوتشينه، حلك مسدسات الميه ونقعد نرش على بعض وهنهيص غرقيهم. طيب اساسي معاكي محفظتك فيها فلوسك، فيها حاجه البطاقه بتاعتك او حاجه بتوري انت مين، ويا ريت يبقى معاكي برضو اسامي كل الاولاد وكل واحد يبقى عارف يلاقيكوا ازاي وحافظ نمره تليفون البيت وكده. شنطه جوه الشنطه، الشنطه دي بقى اللي بشيل جواها الحاجات التفاصيل الصغيره زي ايه. اهم حاجه ممكن لازم تبقى معانا على البحر ايه؟ سان سكرين. السان سكرين اساسي عشان ما نتحرقش وعشان يحافظ على بشرتنا وجلدنا، ودايما تحطيه كذا مره في اليوم لانك لما بتنزلي الميه بتحتاجي تحطيه تاني. الاطفال بالذات نراعي ان هم يبقى درجه الحمايه عاليه ان شاء الله، حتى حطي الميه لو انت عايزه تاخدي تان او كده، وعايزه تحطي اقل ما تقليش عن 15 20 عشان جلدك ما يتضرش بالاشعه، مش بس لونه يتغير. ودايما مع السان سكرين يبقى معانا ليب بالم او زبده كاكاو. ليه دايما يبقى معانا ليب بالم؟ لان الشفه كمان بتتاثر من اشعه الشمس وانت مش عايزاه تقشف وتعذبك. طبيعي لعبنا وتسلينا على البحر بنجوع، دايما ممكن نطلب فريسكا، حاجه لطيفه جدا هي وحشاني نفسي فيها، بس دايما برضو لازم يبقى معاكي اكل حاجات مغذيه تسد معاكي شويه. وعندنا مقال في سوبر ماما الرابط بتاعه موجود هيوريكي ايه افضل الاكلات اللي ممكن تاكليها على البحر. بس انا معايا دلوقتي فاكهه لانها بيبقى مليانه ميه فبتسد العطش، وعصير وشويه بسكوتات وشوكولاتات وحاجات كده يعني تنفع وقت الزنقه. في بقى اساسيات ما نقدرش نتحرك من غيرها، زي مثلا ان احنا يبقى معانا مناديل ووايبس، الموبايل اللي فيه كاميرا حلوه عشان نتصور صور عبيطه ونقعد نطلع لساننا ونفتكرها ما نكبر، واختراع عبقري ودي بطاريه اكسترنال بتتحط على الموبايل بتتباع في كل محلات الالكترونيات دلوقتي، بتشحني بيها الموبايل بيقعد معاكي ساعه ساعتين بتطول في عمره، لان انت على البحر مش هيبقى معاكي حاجه تحطي فيها فيشه. اتاكدي دايما وانتي بتشتري شنطه البحر او حاجه زي دي ان هي تبقى معموله من البلاستيك عشان ما تتبلش والطبعه بتاعتها ما تروحش، واتاكدي برضو انها تبقى متبطنه من قماشه ما تدخلش الميه جوه، وان يبقى فيها جيوب وسوست تفيدك. الطقم ده من منتجات جود، هتلاقوا الرابط بتاع الفيسبوك بيج بتاعتهم في الوصف تحت عشان لو تحبي تطلبيها. كبيره عن تجربه شخصيا كفت حاجتي وحاجات بوبو ابن اخويا لمده يوم كامل على البحر.
انتي بتاخدي ايه معاكي ونسينا ايه المفروض ناخده معانا، ولا في ايه من دول تقدري تستغني عنه؟ احكي لي تجربتك، واتمنى انك تقضي اجازه سعيده جدا على البحر. باي باي.